بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك هاد لا فيديو هادي غادي نكملوا الشرح ديالنا ديال نوتخ شابيتر لي زيسباس فيكتوريال اي لي سوز اسباس فيكتوريال. دونك اللي ما شافش لا فيديو اللي دازت يرجع يشوف الله يرضي عليكم، لان هاد لو كور هذا اي اونشيني. الا ما فهمتيش شي حاجه في الفيديو اللي قبل ما غاتفهمش حتى هاد الشيء هذا اللي غادي نقول دابا. في لا فيديو اللي قبل دونك غندير واحد الريكابيتولاتيف. شنو شفنا باللي شفنا R2، شفنا R3، شفنا R4، شفنا حتى ال Rn. قلنا هذيك لي زونسومبل لي زيليمون اللي فيهم كيفاش كيتكتبوا، شنو سميتهم، سميناهم دي فيكتور. شفنا واحد جوج حوايجات مهمين، شفنا لا لوا انترن، شفنا لا لوا اكسترن، شفنا ان اسباس فيكتوريال وكيفاش كنديروا نبينوا بلي واحد لونسومبل ان اسباس فيكتوريال. وقلت لكم باللي خصنا باش نبينوا واحد لونسومبل ان اسباس فيكتوريال كاين 8 ديال لي كونديسيون. بون كاين دي بروف اللي كيديروا 10، وحنا قلنا بلي صعيب باش نبينوا ديك 8 ديال لي كونديسيون. داكشي علاش خصنا نمشيو ندوزو نخدموا بلي سوز اسباس فيكتوريال. متفقين معايا؟ وقلت لكم اللي بغى نبين ليه ديك لي دي كونديسيون بغى يفهمهم مرحبا، خلي لي غير كومونتير ولا ميساج في لاباج فيسبوك، وانا ديك الساعه غادي ندير واحد الفيديو خفيف ظريف ما يفوتش 10 دقائق فيه الشرح ديال ديك لي كونديسيون. متفقين معايا؟ قلنا لي ما نخدموهمش في لي زيكزارسيس. الوغ ندوزو لو سوز اسباس فيكتوريال، وغادي نعطينا هذه هي الديفينيسيون، وغادي تعطيني عقلك، وغنشرح لك كل جمله في هذه الديفينيسيون دقه دقه، وغتفهموا. ملي غنسالي غنعطيك واحد ليكزومبل تري سامبل اللي غتفهم بيه هادشي كامل. دونك شنو قال لنا الديفينيسيون؟ سوا او ان اسباس فيكتوريال سور ار. هاد او هادي في لي زيكزارسيس تقدر تكون ار، تقدر تكون ار 2، تقدر تكون ار 3، ما تكون شي حاجه من هادو. واحد الحاجه مهمه قلت لكم في الفيديو اللي داز شنو هي، قلت لك ما تنساش عليها، ان R2 est un espace vectoriel sur R, R3 est un espace vectoriel sur R, R4 est un espace vectoriel sur R. Rn من R حتى Rn كلهم دي اسباس فيكتوريال سور R، ما تحتاج لا تبينها لا والو، صافي ديجا هذا كاينه عندك خدم بها غتحتاجها. قالوا لنا هنايا سوا F ان سوز انسومبل دو E. شنو هي F ان سوز انسومبل دو E؟ نديرو مانيير تري سامبل. دابا هادي هي E، هادي لونسومبل E، الوسط ديالها كاين عندي F، تنقولو بلي F est un sous-ensemble de E. شنو معنيتها؟ بلي كيل كو سوا X appartient à F، X appartient à E. شنو معنيت هادشي اللي كتبت هنا؟ يعني كيف ما كانوا ولا كاع لي زيليمون ديال F راهم كاينين في E، كاع لي زيليمون ديال F كاينين في E، وهادشي باين. بحال دابا الا خدينا واحد ليليمون هنايا كروا، واش هاد الكروا ما كايناش في E؟ خدينا واحد ليليمون هنا ايطوال، واش هاد ايطوال ما كاينش في E؟ دونك كاع لي زيليمون اللي كاينين في F راه كاينين في E. واخا on dit que F est un sous-espace vectoriel. وقتاش سيدي كنسميو هاد F هادي اللي هي sous ensemble de E، وقتاش كنسميوها un espace vectoriel، pardon un sous-espace vectoriel de E si F est lui-même un espace vectoriel. قال لك بلي هاد F هادي غتكون un sous-espace vectoriel de E إلا كانت هي نيت un espace vectoriel sur R. هذاك الشيء اللي هربنا منه طحنا فيه، يعني باش نبينوا بلي هادي ان سوز اسباس فيكتوريال دو او خاص نبينها من ان اسباس فيكتوريال. باش نبينها ان اسباس فيكتوريال بزاف ياك، كنا تبين لي كونديسيون بزاف عليا. غادي ندير واحد لا بروبريتي ساهله. شنو هي؟ نكتب لكم بعدا شنو بغينا ندير. دابا حنايا عندنا في لي دوني بلي او ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار، هادي عندك. ودابا انت شنو بغيتي تبين؟ بغيتي تبين بلي اف ايت ان سوز اسباس فيكتوريال دو او. دابا انت هادشي اللي بغيتي تبين، هادشي اللي بغيتي تبينو. باش تبين بلي اف est un sous-espace vectoriel de E ساهله. شنو خصك دير؟ دونك خاصك تمشي، دونك هنا انا نعطيكم لا بروبريتي. دونك on dit que pardon on dit que F est un sous-espace vectoriel. On dit que F est un sous-espace vectoriel de E. On dit que F est un sous-espace vectoriel de E si. شوف الله يرضي عليكم، كاين ثلاثه ديال لي ميثود، خذ منهم اللي بغيتي. انا غادي نكون نكتبهم لك بثلاثه، وحتى في الشرح غادي نشرحهم لك بثلاثه، نعطيهم لك بثلاثه. دابا هاد لا ميثود الاولى شنو كتقول لك؟ باش هاد اف هذا يكون ان سوز اسباس فيكتوريال دو او، شنو خصك تلقى؟ خاصك تلقى هاد اف هذا، خاصك تلقاه نون فيد. لا كونديسيون الاولى اف اي نون فيد. شنو معناتها نون فيد؟ هادي كنقراوها نون فيد، يعني ديفيرون دو لونسومبل فيد. نون فيد سي بون. دونك كيفاش دير تبين بلي هاد لونسومبل هادي اي نون فيد؟ انا غادي نوريها لك في ليكزومبل. الحاجه الثانيه خصك تلقى بلي هاد اف هادي استابل، اف استابل بوغ بلوس. شنو هي بلوس؟ هي لا لوا انترن، عقلتو عليها ياك ديك لا لوا انترن شرحنا في الفيديو اللي دازت. شنو معنيت اف استابل بوغ لا لوا انترن؟ انا قلت لك غير تسمع لوا انترن بلوس ايت اون لوا انترن، بمعنى انه ديك لونسومبل اف غناخذ منها جوج ديال لي زيليمون ياك. عقلتو الا درنا لا الصوم ديالهم غنلقاوها اليمون كي ابارتيان ا اف.
نكتبوها ماتيماتيكمون. دونك كيلكو سوا اكس ايكغيك ابارتيان اف، ياك هما جوج ديال لي زيليمون اكس و ايكغيك، اكس بوحده و ايكغيك بوحده من اف. كيلكو سوا اكس ايكغيك ابارتيان اف، تيكون عندك اكس بلس ايكغيك حتى هي ابارتيان اف. هذه هي الوا انترن ياك شرحناها هذيك المره، جوج ديال لي زيليمون من اف يعني لا سوم ديالهم تجي ابارتيان اف. راه قلت لكم اللي ما فهمش الفيديو اللي داز راه ما يفهمنيش هنايا. وشنو لا كونديسيون الثالثه؟ لا كونديسيون الثالثه شنو هي؟ تيقول لك خصك تكون اف ستابل، اف ستابل بوغ بوان. شنو هو بوان؟ هو الوا اكسترن. شنو هي ستابل بوغ الوا اكسترن؟ ستابل بوغ الوا اكسترن يعني خصك تجيب واحد لو سكالير من اخ. قلت لكم ديك النهار واحد لاندا ابارتيان اخ، يعني على برا ديال ديك لونسومبل اف، على برا د اف ياك. وناخذوا واحد ليليمون كيلكو سوا اكس ابارتيان اف، وناخذوا واحد ليليمون من اف. وشنو خصني نلقى؟ خصني نلقى بلي لاندا اكس حتى هي ابارتيان اف. قلت لكم خصكم تلقى باردون برودوي حتى هو ابارتيان اف. واش متفقين معايا؟ متفقينش؟ كيلكو سوا لاندا ابارتيان اف، كيلكو سوا اكس ابارتيان اف، خصنا نلقى لاندا اكس ابارتيان اف. يعني معنيتها خاصك تلقى بلي هاد اف استابل بوغ لا لوا اكسترن اي بوغ لا لوا انترن، وتكون نون فيد باش تسميها ان سوز اسباس فيكتوريال. متفقين؟ واخا قبل ما نكملوا نعطيكم لا ميثود الثانيه. دابا هذيك لا ميثود الاولى، كاين دي بروف تيديروا ميثود واحده اخرى، وانت ديك الساعه اختار اللي بغيتي، ماشي مشكل اللي جاتك ساهله. ولكن قبل ما نكمل نرجع هنايا. دابا انت عارفه ان اسباس فيكتوريال سور ار، صافي. وانا غادي نعطيكم دابا هذا الشيء هذا باكزومبل. دابا حنا في التمارين جاو لاسباس اللي ولا لو سومبل اللي حنا خدامين فيه هي ار 2. حنا عارفين بلي ار 2 ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار، ياك فاهمين؟ عارفين بلي ار 2 ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار. واخا وجاو وعطاونا واحد لونسومبل اف ولا ولا المهم هما كيسموها في ليكزارسيس اللي سموها ما تيهمناش. وقالوا لنا خصنا نبينوا بلي هاد اف هادي، اسمع مزيان، خصنا نبينوا بلي هاد اف ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار. قالوا لنا خصنا نبينوا بلي اف ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار. اسمع مزيان، الا كانت هاد اف هادي ان سوز انسومبل دو ار 2. كيفاش ان سوز انسومبل دو ار 2؟ يعني لي زيليمون ديال اف سون دي كوبل، يعني هاد اف هادي انكلو دون ار 2، كاينه في ار 2. كيفاش شرحت لكم هنايا ان سوز انسومبل هادي كامله هي ار 2، كانت هاد اف هادي كاينه هنايا وسطها. دونك انت باش تبين بلي اف est un espace vectoriel sur R, il suffit de montrer que f est un sous-espace vectoriel de R2. نعاودها، هذه راه هي اللي هي لاكلي، هي كلشي. فهمتيها؟ راه السؤال ما غتلقاش فيه مشكل. دابا كنا حنا في لي زيكزارسيس غيعطيونا مثلا نكونوا خدامين في R2، وديك ار 2 راه هي ان اسباس فيكتوريال سور ار. عطيتها لكم في الفيديو اللي دازو، قلت لكم بلي ار 2 و ار 3 و ار 4 كلهم دي اسباس فيكتوريال سور ار. واش نبينها ولا ما نبينهاش؟ نخدم بها نيشان. ودابا حنايا عطاونا واحد لونسومبل في ليكزارسيس، عطاونا واحد لونسومبل اف. انا نعطيكم اكزومبل. عطاونا واحد لونسومبل اف، وديك لونسومبل اف ايت ان سوز انسومبل دو ار 2، يعني كاينه في ار 2. تقول لي باش غنعرفها؟ انا غنوريك كيفاش غدير تعرفها في ليكزارسيس، صبر عليا. وجا في ليكزارسيس وقال لك بين بلي اف ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار. انت كيفاش غدير تبين بلي اف ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار؟ قال لك il suffit، اسمع مزيان الجمله هذه، il suffit de montrer que f est un sous-espace vectoriel de R2. الا بينتي بلي اف راه sous espace vectoriel pardon de R2، tout simplement غيكون f un espace vectoriel sur R. صافي فاهمين؟ متفقين معايا؟ دابا في ليكزارسيس انا غنوريك كيفاش دير تعرف بلي اف راها انكلو، واش انكلو دون ار 2 ولا ار 3 ولا ار 4، كيفاش دير تعرف هاد لونسومبل اللي انت خدام فيها. صافي. وغنوريك كيفاش دير تبين. كيفاش دير تبين انا كتبت لك هنا، يعني خاصك تبين بلي اف ان اون فيد، خاصك تبين بلي اف استابل بوغ لا لوا انترن، وخاصك تبين بلي اف استابل بوغ لا لوا اكسترن. دابا هادشي هذا هكا بهاد لي نوطاسيون هادو تيبان لك فلو ما كتفهمش. صافي. انا دونك قبل ما ندوز لا دوزيام ميثود، حيت كاينه دابا ميثود اخرى، كاين دي بروف اللي كيديروا غير جوج ديال لي كونديسيون جوج. قبل ما ندوز انا دابا لديك لا دوزيام ميثود نعطيك اكزومبل، لان بالاكزومبل باش غادي تفهم. صافي. عاد ديك الساعه ندوز معاك الدوزيام ميثود باش ما تبقاش تالف. ها نتوما في هاد ليكزومبل شنو غادي ناخذ؟ شوفوا نهار ديالك في هاد ليكزومبل غادي ناخذ واحد لونسومبل اف ايكال، شوف معايا، اكس ايكغيك
ابارتيان ا ار 2 ياك، ونجي نكتب لكم هنا اكس موان ايكغيك ايكال 0. دابا هادي هي اللي غيعطيها لك في التمرين صافي. وشنو هي لا كيسيون؟ لا كيسيون هي مونطري كو اف est un espace vectoriel sur R. قريتيها ياك؟ مونطري كو اف est un espace vectoriel sur R. دابا انت شنو غادي دير؟ اول حاجه غتجبد لونسومبل فين حنا خدامين، غادي تجي تضرب غير هنايا، شوف غتلقى هنا R2. دونك حنا خدامين في R2. غتقول لي بلاتي كاين دي بروف كيديروا تيجي تيقول لك تيكتب لك اف وتيقول لك هكا اكس ايكغيك ياك، تيكتب لك بحال هكا، تيكتب لك اكس ايكغيك وتيجي تيدير لك اكس موان ايكغيك ايكال 0. ما تيكتبلكش هنا فين خدام، ما تيكتبش هاد اكس ايكغيك واش ابارتي ار 2 ولا. اش كدير نتايا؟ انت خاصك تكون عارف ها الفيديو اللي داز فاش مهم. انت خاصك تكون عارف بلي لي زيليمون ديال ار 2 كيتكتبوا على هاد الشكل، ياك هذا سي لو كوبل اكس ايكغيك دونك ار 2. كون كان كاتب لك هنا اكس ايكغيك زد ار 3، كان كاتب لك اكس ايكغيك زد اي، يعني فين خدامين؟ خدامين في ار 4. دونك انت كتفهمها لراسك. دابا انا هنا كتبتها لكم، دونك حنا فين خدامين؟ خدامين في ار 2. مزيان، غتجي للوسط ديالك. انا عارف بلي R2 est un espace vectoriel sur R. واش احتاج نبينها؟ لا ما نبينهاش، قلتها لكم ولا ما قلتهاش لكم؟ قلنا بلي R2 R3 غنعاود نقولها R2 R3 R4 كلهم دي espaces vectoriels sur R حتى Rn. وانا باغي نبين بلي F est un espace vectoriel sur R. دونك وهاد F هادي est un sous-ensemble de R2 حيت ها هي لي زيليمون اللي كاينين عندي في F كلهم كاينين في R2. Donc, باش نبين بلي f est un espace vectoriel sur R, il suffit de montrer que f est un sous-espace vectoriel de R2. بارك عليك اللي بينتها لي. دونك راه f est un espace vectoriel sur R. وباش نبين بلي f est un sous-espace vectoriel خصني نتبع هاد لا ميثود هادي، ثلاثه ديال لي كونديسيون اللي عندي. اول حاجه شنو خصني نبين؟ خصني نبين بلي f est non vide. دونك انا قبل ما نبدا نجاوب خصني هادشي اللي دابا انا درتو هنا في دماغي خصني نستفو ليه هنايا، نقول ليه علاش انا غنبين بلي سوز سباس فيكتوريال وماشي غنبين ان سباس فيكتوريال. دونك بويسكو غتخسر عليه هاد الجمله هادي، تقول له بويسكو R2 est un espace vectoriel sur R. معروفه هادي ما تحتاجش تبينها. سي بون. دونك il suffit de montrer que F est un sous-espace vectoriel. Il suffit de montrer que F est un sous-espace vectoriel de R2. صافي هادشي اللي خصك تبين. باش تبين خصك تتبع ثلاثه ديال الميثود. اول حاجه F est non vide. دونك هذه هي الحاجه الاولى اللي غادي نبداو بها. كيفاش غنديرو نبينو بلي F est non vide؟ الوغ كيفاش غادي نديرو نبينو بلي F est non vide؟ سي بون، سهله. تيقول لك خاص ليليمون نول، سي بون، ليليمون نول خصو يكون ابارتيان ا اف. دابا حنا فين خدامين في R2 خاص يكون الزيرو ديال R2 ابارتيان ا اف. شنو هو الزيرو ديال R2؟ شنو هو الزيرو ديال R2؟ دونك شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو بلي زيرو ديال R2 ابارتيان ا اف. سي بون. شنو هو الزيرو ديال R2؟ يعني شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو بلي زيرو زيرو ابارتيان ا اف. هذا هو الزيرو ديال R2. شنو هو الزيرو ديال R3؟ هو 0 0 0. شنو هو الزيرو ديال R4؟ هو 0 0 0 0 بعض الزيروات وانت غادي. دونك دابا انت شنو خصك تبين؟ بلي الزيرو ديال R2 حيت حنا خدامين في R2 خصك تبينو ابارتيان اف. مزيان. باش نبينو بلي هاد 0 0 ابارتيان اف اكس ايكغيك ياك، دابا اكس هي 0 ايكغيك هي 0. الا جيتي عوضتي هنا اكس ب0 عوضتي ايكغيك ب0، دونك غادي تقول له اون 0 موان 0 ايكال 0 ياك، يعني هاد لو كوبل 0 0 فيغيفي هاد ليكواسيون هادي. سي بون. دونك on a 0 0 égale 0. Donc le 0 de R2 appartient à F. Donc F est non vide, tout simplement. Ça fait de manière très simple. تخيل معايا كون عندك هنا واحد 0 موان 0 واش كتساوي ليا واحد؟ ما كتساويش لنا واحد. دونك واش الزيرو ديال R2 غيكون ابارتيان à F؟ نابارتيان با F. دونك واش هاد لا كونديسيون الاولى واش فيريفي؟ لا ماشي فيريفي. دونك شنو غادي دير بلا ما دوز لا كونديسيون الثانيه؟ سو ني با ان اسباس، سو ني با ان اسباس فيكتوريال. دابا حنا لا كونديسيون الاولى هي فيريفي. شنو هي لا كونديسيون الثانيه؟ لا كونديسيون الثانيه قال لك بلي اف خصو يكون ستابل بوغ بلوس، يعني ستابل بوغ لوا انترن، يعني خصني ناخذ جوج ديال لي زيليمون من اف ونلقى بلي حتى لا السوم ديالهم حتى هي ابارتيان اف. نعاود خصني ناخذ جوج ديال لي زيليمون من اف وخصني نلقى لا السوم ديالهم ابارتيان اف.
دونك انا نكتبو بعدا كده شنو خصني نبينو. دونك مونطخون كو شنو خصني نبين؟ خاصني نبين باللي لا سوم ديال جوج ديال لي زيليمون من اف خصني نبينها حتى هي ابارتيان اف. دونك قبل من هذا الشيء هذا نجيو نكتبو باش يجينا داك الشيء مقاد ومزيان. دونك شنو غادي نكتب؟ باردون، غادي نديرو سوا ناخدو بعدا جوج ديال لي زيليمون من اف. لي زيليمون ديال اف سيكريف سو لا فورم اكس ايكغيك، ياك حيت حنا خدامين في ار 2. كون كنا خدامين في ار 3 ناخدو اكس ايكغيك زد. دونك سوا جوج ديال لي زيليمون، دونك اكس 1 ايكغيك 1 ياك، اي اكس 2 ايكغيك 2 هادو ابارتيان اف ياك. سي بون. دونك اكس 1 ايكغيك 1 اكس 2 ايكغيك 2 ابارتيان اف. هما جوج ديال لي زيليمون، ها ليليمون الاول ها ليليمون الثاني. غتردوا البال الله يرضي عليكم، جوج ديال لي زيليمون حنا خدامين في اف 2، يعني هذا اليمون وهذا اليمون، هما جوج ديال لي زيليمون ابارتيان اف. مزيان. دونك حنا شنو بغينا نبينو؟ مونطخون كو حنا بغينا نبينو باللي لا سوم ديالهم، حنا بغينا نبينو باللي لا سوم ديالهم، يعني بغينا نبينو باللي اكس 1 ايكغيك 1 بلس اكس 2 ايكغيك 2 ابارتيان اف. نكتبها هنا بالزربه. شنو هي دابا هاد اكس 1 ايكغيك 1 بلس اكس 2 ايكغيك 2؟ نجمع اكس 1 مع اكس 2، ها نتوما اكس 1 بلس اكس 2، ونجمع ايكغيك 1 بلس مع ايكغيك 2، يعني خصنا نبينو باللي هذا ابارتيان اف. خصنا نبينو باللي هذا ليليمون هذا ابارتيان اف. سيتادير شنو معنات هاد الشيء هذا؟ يعني شنو خصك تبين؟ يعني خصك تبين باللي اكس 1 بلس اكس 2 شفتوها دابا هذه كامله اعتبرها هي اكس كبيره، جيت عوضتها هنايا، موان ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2 خاصك تبينها كتساوي لنا زيرو. دابا حنا هاد الشيء هذا هو اللي خصنا نوصلو ليه. سي بون. الوغ قلنا ياك حنا هاد لي دو زيليمون اللي خدينا فين كاينين؟ كاينين في اف. بدا منهم قلنا شوف اكس 1 ايكغيك 1 مالها اكس 1 ايكغيك 1 ابارتيان اف. دابا الا كانت اكس 1 ايكغيك 1 ابارتيان اف امبليك باللي اكس 1 موان ايكغيك 1 ايكال زيرو. هما كاع لي زيليمون اللي كاينين في اف كيتكتبوا على هذا الشكل، اكس موان ايكغيك ايكال زيرو. دابا اكس 1 ايكغيك 1 ابارتيان اف يعني اكس 1 موان ايكغيك 1 ايكال زيرو. مزيان. شنو هو الاليمون الثاني؟ هو اكس 2 ايكغيك 2، يعني هنا اكس 2 ايكغيك 2 ابارتيان اف. شنو معنيت هاد الشيء هذا؟ معنيت باللي اكس 2 موان ايكغيك 2 حتى هي ايكال زيرو. متفقين؟ دونك راه نديرو لاصوم لهاد الشيء هذا. ملي غندير لاصوم شنو يخرج ليا؟ تخرج لنا اكس 1 موان ايكغيك 1 بلس اكس 2 موان ايكغيك 2 كتساوي لنا زيرو، لنا زيرو بلس زيرو هي زيرو. متفقين معايا؟ نكمل في جهة أخرى. دونك وصلنا فين الله يرضي عليكم؟ وصلنا اكس 1 بلس ايكغيك 1 باردون، وصلنا اكس 1 موان ايكغيك 1 بلس اكس 2 موان ايكغيك 2 وصلنا لها ايكال زيرو. نديرو اكس 1 مع اكس 2 حدا بعضياتهم، هاي اكس 1 بلس اكس 2 وهنا عندي موان فاكتوريزي بها، دونك كتكون عندي ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2 ايكال زيرو. واش هادشي ماشي هو اللي كنت باغي نوصل ليه؟ ها هو هنا. واش هادشي ماشي هو اللي كنت باغي نوصل ليه؟ ها هي كنت باغي نوصل ل اكس 1 بلس اكس 2 موان ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2 ايكال زيرو. داكشي اللي كنت باغي نوصل ليه ها وصلت ليه. كي معنيتها الا كان هادشي كيساوي لنا زيرو معنيتها بلي هاد ليليمون هذا اكس 1 اكس بلس اكس 2 ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2 اللي هو لا سوم ديال هاد لي دو زيليمون اللي خديت ابارتيان اف. حنا خدينا جوج ديال لي زيليمون من اف ولكن لا سوم ديالهم ابارتيان اف. دونك اف استابل بوغ لا لوا انتر. هادشي اللي غادي نقول ليه هنايا. دونك F est stable pour la loi inter. دابا الثانية شنو خصني نبين في لا كونديسيون الثالثة باغ؟ خصني نبين بلي F est stable pour la loi externe. دونك خصنا ناخدو بعدا كنا واحد ليليمون من R دايما ان سكالير، دونك سوا لاندا ابارتيان R سوا لاندا ابارتيان R، وخصني ناخد واحد ليليمون ديك لونسومبل اللي خدام فيها سوا X Y ابارتيان اف. داك لي زيليمون كي ابارتيان اف كيتكتبوا على هذا الشكل. دونك شنو خصني نبين انا؟ مونطخون كو خصني نبين بلي لاندا، خصني نبين بلي البرودوي ديالهم لاندا اكس ايكغيك خصني نبينها ابارتيان اف. انا نكتب لكم اف هنايا باش ما تنساوش. ها هي اف هي هذه اكس ايكغيك ابارتيان ار 2 تيل كو اكس موان ايكغيك ايكال زيرو.
دابا شنو هي هاد لاندا فاكتور اكس ايكغيك؟ دونك هي لاندا اي باردون، شنو هي لاندا اكس ايكغيك؟ دونك هي لاندا اكس لاندا ايكغيك. دونك خصني نبين بلي هاد لاندا اكس لاندا ايكغيك ابارتيان ا اف. سيتادير يعني شنو خصك تبين؟ شوف معايا دابا هادي لاندا اكس، يعني بلاصه هاد اكس شنو غدير؟ غدير لاندا اكس. دابا الا كان اكس ايكغيك تندير اكس مو ايكغيك، عندي لاندا اكس لاندا ايكغيك غنجي ندير لاندا اكس مو لاندا ايكغيك. يعني خصني نبين انا بلي لاندا اكس مو لاندا ايكغيك ايكال زيرو. راه هادشي اللي خصني نوصل ليه. منين غنبدا كيما درت في قبل، منين مشيت بديت من ديك ليليمون اللي خديت، هاد ليليمون انا اللي اعتبرته سوا هاي سوا انا اللي اعتبرته، نبدا منه. دونك حنا شنو عندنا اون؟ شنو عندنا هنايا؟ حنا عندنا دابا اكس ايكغيك ابارتيان اف. وإلا كان اكس ايكغيك ابارتيان اف يعني اكس مو ايكغيك ايكال زيرو، امبليك بلي اكس مو ايكغيك ايكال زيرو. متفقين معايا؟ نضرب كلشي في لاندا، شنو غيولي عندي؟ لاندا فاكتور اكس مو ايكغيك ايكال زيرو. نديفلوبي هادشي، يعني لاندا اكس موان لاندا ايكغيك ايكال زيرو. انا وصلت ليه ولا موصلتش لداكشي اللي بغيت؟ وصلت ليه. دونك شنو غادي نقول ليه؟ دونك اف اي ستابل f est stable pour la loi externe. F est stable pour la loi externe. بينا لا كونديسيون الاولى اف ان فيد، بينا لا كونديسيون الثانيه اف ستابل بوغ لا لوا انترن، بينا لا كونديسيون الثالثه اف ستابل بوغ لا لوا اكسترن. دونك شنو غادي نقول؟ دونك اف est un sous-espace vectoriel de R2. Alors f est un espace vectoriel sur R. F est un espace vectoriel sur R. متفقين معايا؟ دونك نتمنى تكونوا استفدتوا. ما غاديش نزيد الميثود الاخرى باش ما نطولش في الفيديو، ولكن غادي نديرها في الفيديو الجاي باكزومبل واحد اخر باش تزيدوا تفهموا. انا عارف بلي بعض المرات في الاكزومبل الاول ما تيبانش، ولكن غير عاود الاكزومبل دقه دقه، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نعاود لكم اكزومبل واحد اخر تنضبطوا هذه القضيه هذه كيفاش نديروا نبينوا بلي واحد لونسومبل راها ان سوز اسباس فيكتوريال. الله يوفق الجميع.